الوفاء كنز الأصفياء وجوهر أخلاق الأتقياء، وهو ثبات العهد وصدق الوعد ودوام الود. يحمي المرء من لؤم الغدر وخسة الخيانة ومرارة الكذب، ويرقى به إلى مقام الصدق والحق والحفاظ على المودة رغم البعد وتذكر الجميل مهما طال الزمن، ليظل الأوفياء منارة في عالم قل فيه الصادقون. فما أعظم الأفعال التي تترجم الوفاء، وما أطيب القلوب التي تحمل هذه الصفة النبيلة التي تمثل درع الأمان في زمن كثر فيه المتقلبون والخائنون وأهل الغدر. فمن حميد الغرائز وكريم الشيم وفاضل الأخلاق وجميل الصفاء ومن خصال الشرفاء خلق الوفاء، فمن أقوى الدلائل وأوضح البراهين على طيب الأصل وشرف العنصر ونفاسة المعدن. إن الوفاء على الكريم فريضة، واللؤم مقرون بذي الإخلاف، وترى الكريم لمن يعاشر منصفا، وترى اللئيم مجانب الإنصاف. فالوفاء ليس كلمة تقال باللسان فقط، ولكنه موقف يثبت بالفعل والجنان، وهو أجمل ما يزين القلوب وأثمن ما في الحياة. هو عملة نادرة لا يعرف قيمتها إلا المخلصون الصادقون. هو وعد لا ينكسر مهما تغيرت الأحوال، وهو الامتحان الصعب الذي ينجح فيه القليلون. فبالوفاء تبنى البيوت وتدوم العلاقات، وإذا ضاع الوفاء تنهدم البيوت وتختل الثقة ويظهر الفساد. ومن فقد الوفاء فقد أثمن ما في هذه الحياة بعد الإيمان بالله جل علاه. ولذا أمر الله سبحانه به في كتابه الكريم، وأمر به وحث عليه من علم الدنيا الوفاء. قال سبحانه: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. قال سبحانه: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. قال سبحانه: ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. فالوفاء أنواع، أعلاها مكانة وأقدسها ذماما العهد الأعظم بين العبد وبين ربه جل جلاله. فإن الله خلق الإنسان بقدرته ورباه بنعمته، وطلب منه أن يعرف هذه الحقيقة وأن يعترف بها وأن يفرده وحده سبحانه بالعبادة والطاعة. فقال جل وعلا: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. فأعظم الوفاء بعهد الله، بأن يعبد ولا يجحد، وأن يوحد ولا يشرك به، وأن يشكر ولا يكفر، وأن يوقر دينه ويلتزم شرعه، وألا تنتهك حرماته، وأن يحل حلاله ويحرم حرامه. قال سبحانه: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ثم الوفاء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بتحقيق الإيمان به وامتثال أمره واجتناب نهيه وطاعته فيما أمر، والانتهاء عما نهى عنه وزجر، واتباع سنته وتبليغ دعوته ورسالته. قال سبحانه: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وجزاء ذلك الوفاء أن يسعد أهله بشفاعته صلى الله عليه وسلم وبالورود على حوضه فيشربون منه بيده الشريفة شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: أنا فرطكم على الحوض، من مر علي شرب ومن شرب لم يظمأ أبدا، لا يريدن علي أقوام أعرفهم ويعرفوني ثم يحال بيني وبينهم فأقول إنهم مني، فيقال إنك لا تدري ما أحدث بعدك، فأقول سحقا سحقا لمن غير بعدي. والحديث الصحيحين. ثم الوفاء مع الوالدين ببرهما والإحسان إليهما وخفض جناح الذل لهما. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ثم الوفاء بالوعود والأيمان والوفاء بأداء الأمانات ورد الودائع. قال تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ثم الوفاء في الكيل والميزان. قال تعالى: وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. ثم الوفاء بين الدول في المعاهدات والمواثيق المبرمة. وفي الحديث الذي رواه أحمد والترمذي بسند حسن من حديث عبد الله بن عمرو أنه صلى الله عليه وسلم قال مؤكدا على ضرورة الوفاء بأحلاف الجاهلية: أوفوا بحلف الجاهلية فإنه لا يزيده، أي الإسلام لا يزيده إلا شدة، ما دام هذا الحلف لا يقر باطلا ولا يقر ظلما. وظل تاريخ الإسلام منذ فجر عهده وعلى مر مراحله التاريخية صفحة بيضاء نقية لم يدنس في خيانة ولا غدر ولا نقض عهد بدون وجود ناقض من العدو. ثم الوفاء بين الزوجين، ففي الصحيحين من حديث عقبة بن عامر أنه صلى الله عليه وسلم قال: أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم به الفروج. ثم الوفاء في سداد الديون. روى البخاري وغيره عن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم قال: من أخذ أموال الناس يريد آداءها أدى الله عنه، ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله عز وجل. وها هو سيد الأوفياء يعلمنا الوفاء حتى مع الأعداء. ففي الحديث الصحيح الذي رواه أحمد وغيره قال سليم بن عامر: كان بين معاوية رضي الله عنه وبين الروم عهد، وكان يسير نحو بلادهم حتى إذا انقضى العهد غزاهم، فجاء رجل على فرس وهو يقول: الله أكبر الله أكبر، وفاء لا غدر. فنظروا فإذا هو عمرو ابن عبسة، فأرسل إليه معاوية فسأله فقال له عمرو: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان بينه وبين قوم عهد فلا يحلن عهدا ولا يشدنه حتى يمضي أمده أو ينبذ إليهم على سواء. انظروا إلى العدل. فلما سمع معاوية حديث رسول الله من عمرو رجع رضي الله عنه. وما أروع قول حسان بن ثابت: هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء. وفي صحيح مسلم عن حذيفة رضي الله عنه أنه قال: ما منعني أن أشهد بدرا أنا وأبي حسين إلا أني خرجت فأخذنا كفار قريش أنا وأبي. قالوا: إنكم تريدون محمدا؟ فقلنا: لا، ما نريد إلا المدينة. قال: فأخذوا منا عهد الله وميثاقه لننصرفن إلى المدينة ولا نقاتل معه. قال: فأتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرناه الخبر، فقال: بأبي وأمي انصرفا، نفي للمشركين بعهدهم ونستعين الله عليهم. الله أكبر. لله در شوقي إذ يقول: يا من له الأخلاق ما تهوى العلا، يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء، زانتك في الخلق العظيم شمائل يغرى بهن ويولع الكرماء، وإذا صحبت رأى الوفاء مجسما في بردك الأصحاب والخلطاء، وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء، فجميع عهدك ذمة ووفاء. بل وجعل النبي عليه الصلاة والسلام الغدر ونقض العهد من علامات المنافقين. ففي الصحيحين من حديث عبد الله بن عمرو
رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 4 من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. وفي رواية ابن عمر قال صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيحين: إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة يرفع لكل غادر لواء فيقال: هذه غدرة فلان ابن فلان. ولا حول ولا قوة إلا بالله. واسمحوا لي أن أذكر صورة من صور الوفاء الرائعة التي كانت من السيدة زينب بنت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، تلك الزهرة اليانعة التي تربت على الوفاء في بيت الوفاء. حينما أسر زوجها أبو العاص ابن الربيع في معركة بدر وكان لازال على الشرك، فماذا صنعت؟ اسمع لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد وغيره بسند حسن، قالت: لما بعث أهل مكة في فداء أسراهم بعثت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم في فداء أبي العاص بن الربيع بمال، وبعثت في هذا المال بقلادة لها كانت عند خديجة رضي الله عنها، أدخلتها بها على أبي العاص بن الربيع. قالت عائشة: فلما رآها رسول الله صلى الله عليه وسلم رق لها رقة شديدة. حين رأى قلادة خديجة رق لها رقة شديدة، وقال: بأبي وأمي وروحي لأصحابه: إن رأيتم أن تطلقوا لها أسيرها وأن تردوا عليها الذي لها. فقالوا: نعم نعم يا رسول الله. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ عليه الوعد أن يخلي سبيل زينب، وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة ورجلا من الأنصار، فقال: كونا ببطن يأجج حتى تمر بكما زينب فتصحباها حتى تأتي بها. فرجع أبو العاص ابن الربيع إلى مكة فقال لزينب رضي الله عنها: تهيئي للهجرة يا زينب، هذا هو عهد الرجال، مع أنه لازال على شركه. هذا عهد الرجال، عهد الأمناء، عهد الأوفياء، رغم تمسكه وحبه الشديد لزوجه رضي الله عنها. ولذا أثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين وقال: وعدني فوفى لي وحدثني فصدقني. نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا الوفاء، وأن يجعلنا من أهله، وألا يحرمنا فضله وأجره في الدنيا والآخرة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.